من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وحفظهما وهو العلي العظيم. لله ما في السماوات وما في الأرض وإن تبدوا ما في أنفسكم أو تخفوه يحاسبكم به الله فيغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله على كل شيء قدير. آمن الرسول بما أنزل إليه من ربه والمؤمنون كل آمن بالله وملائكته وكتبه ورسله لا نفرق بين أحد من رسله وقالوا سمعنا وأطعنا غفرانك ربنا وإليك المصير. لا يكلف الله نفسا إلا وسعها لها ما كسبت وعليها ما اكتسبت ربنا إن نسينا أو أخطأنا ربنا ولا تحمل علينا على الذين من قبلنا ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده وبحمده سبحان الله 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 والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله والله أكبر الحمد لله الحمد لله الحمد لله
الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله الحمد لله الحمد لله الحمد لله الشكر لله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أستغفر الله أستغفر الله أستغفر الله أتوب إلى الله أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار أشهد أن لا إله إلا الله أستغفر الله أسألك الجنة وأعوذ بك من النار يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف يا عليم يا خبير يا لطيفا بخلقي يا عليما بخلقي يا خبيرا بخلقي الطف بنا يا لطيف ويا عليم يا خبير ألا يا الله بنظراتي من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا الله بنظراتي من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة ألا يا الله بنظراتي من العين الرحيمة تداوي كل ما بي من أمراض سقيمة اللهم صل على محمد اللهم صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على محمد يا ربي صل عليه وآله اللهم صل على محمد يا ربي صل على نبينا اللهم
عن المشايخ اللهم صل على محمد يا ربي وارض عن الأئمة اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على محمد يا ربي وارحم والدينا اللهم صل على يا ربي وارحم كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحم كل مذنب اللهم صل على محمد يا ربي واغفر لذنوبي اللهم صل على محمد يا ربي واستر لعيوبي اللهم صل على محمد يا ربي وكشف لكروبي اللهم صل على محمد يا ربي وفيني كل مؤذي اللهم صل على محمد يا ربي وسلي كل مسلم اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا جميعا اللهم صل على محمد يا ربي وارحمنا برحمتك اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه وعلى آله اللهم امين يا رب العالمين اللهم اجرنا من غير ضرر واغننا من غير بطر ya Allah selamatkanlah kami dari segala petaka dan berilah kami kekayaan tanpa kesusahan Allahumma ajirna min ghairi ibtilai wa aghnina min ghairi imtina Ya Allah selamatkanlah kami dari segala bencana dan berilah kami kekayaan tanpa ujian
اللهم ارزقنا من العقول أوفارك ومن الأذهان أسفاها. Ya Allah, berikanlah kami kesempurnaan akal dan kejernihan hati. Wa minal amali azkaha wa minal akhlaqi atyabaha. Ya Allah, berikanlah kami limpangan amal yang baik dan limpangan akhlak yang mulia. Wa minal arzaqi ajzalaha wa minal afiyati akmalaha. Ya Allah, berikanlah kami rezeki yang melimpah dan kesehatan yang sempurna. Wa minad dunya khairaha wa minal akhirati na'imaha. Ya Allah, berikanlah kami kebaikan dunia dan kenikmatan akhirat kelak. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة إلى حضرة النبي المصطفى سيدنا رسول الله محمد بن عبد الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته أجمعين. ثم إلى سيدنا المهاجر لمن بن عيسى فقيه المقدم المحمد بن علي بن علي وصولهما وفراء ودم الحقوق عليهما أجمعين. ثم إلى روح إمام علوي الغير وإذن الإمام علي الغير وإذن محمد بن عبد الزميلة وإذن الإمام عبد الرحمن بن محمد الثقفي بعنابي. ثم إلى الرقي أولاد من الحبيب الإمام أبي بكر الصغران وإذن الحبيب الإمام عمر المغضار والحبيب الإمام عبد الله وإخوان أولادهم وذرياتهم. ثم إلى رقي الحبيب الإمام علي بن بكر الصغران. ثم إلى وإذن الرفاعي وإذن الإمام البدوي وسلطان الأولياء عبد القادر الجيلاني وأولادهم وذرياتهم أن الله ينفعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. الفاتحة. خير من سلطان الملا وإمام الأولياء وغوث أكابر شمس الشمس معين العارف الله الحبيب الإمام النبي بكر الإدروس الأكبر أن الله ينفعنا ببركته وأسراره وأنواره وعلومه في الدين والدنيا والآخرة. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. الفاتحة إلى الرأي أولاد الحمد بالعدن أبي بكر وأيوان مع الله بن مشى والله حبيب حسين وجامع سلسلة الإدروسية وساداتنا علي بني محبب. ثم إلى الرأي أولياء والشهداء الله والمجاهدون في سبيل الله أين محلات المشارق الأرض إلى مغاربها. ثم إلى الرأي والدين ووالدكم أمهاتنا وشهيدا في الدين وجميل الروح الصالحين والصالحات أن الله ينفعنا من بركاتهم وأسرارهم وأنوارهم وعلومهم ونفعتهم في الدين والدنيا والآخرة. ثم إلى أرواح المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وإلى حضرة النبي المصطفى محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. مولانا يا مولانا يا سامع دعاء
دعانا بحرمة محمد بلغنا منانا إلا إلى أخطأنا أو غضب لنا لا يكشف ضرنا غيرك يا مولانا إن أمرت أعيانا أو دهرت أنانا لا نرجو جاتا إلا بالمولى فرت وكايا مولانا أزهرنا أجفانا فمن يا مولانا بفضلك لا تنسانا إلهي ومهمنا ودمر من آذانا جد فضل وإحسانا لأقصانا وأذنانا رب اشمع شكوانا وأجب رب دعانا جمل وجل أنا ولا تغيب مسأنا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بغرمات سيدنا تقبل دعانا مولانا يا مولانا يا سامع دعانا بغرمات سيدنا تقبل حاجات إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله صلى الله على محمد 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 صلى الله على محمد
صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله على محمد صلى الله يا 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 الله أفضل ما قلت أنا ونبينا من قبلي لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله لا إله إلا الله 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 لا إله
إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله إلا الله لا إله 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 إلا الله